السلام عليكم بنات الحال، بنات الجواد، ولاد الشرفة. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله، في امان الله، في صحة جيدة. البنات نتمنى يكون اليوم داز عندكم واحد النهار مزيان، ان شاء الله خير عليكم، وان شاء الله يكون فيها الخير على كل وحده، كل بنت تتمنى وكتسنى وهزي يديها بيبان السما، الله يفرجها عليكم اجمعين. غنعملوا اليوم قراءة فال البنت البيضاء والحنطيه ان شاء الله خير. اللي خصتها شي حاجة البنات ها الرقم كيف العادة على الراس والعين. شكرا على التعليق ديالكم الزوينة، البنات اللي كيديروا ليا like، البنات اللي كيسولوا فيا في الخاص، شكرا، الله يسهل عليكم اجمعين. كاع الصراحة كاع اللي داخلين عندي ما شاء الله على القلب ديالكم، الكلام ديالكم الزوين، الكلام الطيب اللي كيوصلني واحد الطاقة اللي زوينة، الله يسهل عليكم اجمعين. ها انتم ها الحنطيه طلعت لها المرة هي الاولى، وتبشيرة الخير البيضاء الثانية ان شاء الله خير على بركة الله. البنت البيضاء عقديني يا حبيبتي البيضاء، معجون اللون، حنطيه، حنطيات. بالنسبة فوزيه قالت لي دعي معايا حبيبتي، خلي لي الدعيوه في الفيديو، الله يجمعني معاه في الحلال ويكون الرجوع ان شاء الله. الله يسهل عليك يا حبيبتي، تفرحي ويتم الرجوع، يكون بينك وبينه اتصال بشي فرحه خير ان شاء الله مع الابيض، الله ييسر ليكم. حنان اللي دعات قالت لي عافاك ريحانة دعي معايا ربي يسهل عليا في الزوج الصالح، 45 سنة، الله يسهل عليك حبيبتي. كندعي معكم كاملين من القلب وان شاء الله خير. الحنطيه قلبك تخمامك باش ياتيك الله رجال الله، قلبك تخمامك باش ياتيك الله رجال الله، قلبك تخمامك باش ياتيك الله رجال الله. الحنطيه مغيرة مقندشه، القلب ديالك عامر بالشباب، يعني كنشوف هنايا دايرة بالكم على الاستقرار. الحنطيه اللي كنشوف عندك تاخير في الزواج، ولا عندك علاقة اللي فيها شوية العراقيل، والسيد اللي موعدك ربما بينك وبينه نقاش ولا تاخر. القلب ديالك راه ما هانيش ودايره الشباب، باغا تستقري باغا تفرحي. التفكير ديالك راه مع المراة الكبيرة، عيانه ولا مغايرة انت وياها، ربما كتشوف ما عندك عقل ولا، وانت ربي اللي عالم، انت راه بعقلك وعارفه شنو كتعملي. بعض المرات تتحسك يعني ما دايرة حتى شي حاجة في حياتك، وهادشي كيعصبك. الحنطيه رجال الله او الجواد راسلين لك هضره كلام مع سيد حنطي وسيد بيض، يعني هذا غا خطك بوحدك، ونشوفوا شنو غيخرج فيه ان شاء الله. تكون تسريحه تبشيره الخيرة. الحنطيه، الحنطيات راكم عزازات وغاليات، القلب الكبير كتسامح وكتسمح في حق الحنطيه، ربي يجازيك بكل حاجة زوينة. اش غنقول لك، خير ان شاء الله. هانتي كنشوف هنا الحنطيه ربما مدمرة على واحد العلاقة، ورقة العشق اللي عندك فيها الغيار، سمعتي شي هضره قلقاتك ولا قندشاتك، السيد اللي بينك وبينه ورقة العشق راكي مهمومه مشطونه ومخربقه، هاد الايام تالفه وعندك صداع على علاقة ومغيره، ربما عندك هاد الايام شنو نقول لك، عريض على بزاف الحوايج. هانتي حبيبتي ان شاء الله واخا هاد الصداع وهاد الغيار عندك هنايا مع السيد البيض، كنشوف عقلو معاك كيفكر في العتبة وكيهدر وكيتشاور، ولكن هاد البيض في نفس الوقت طايح بين يديك وبينك وبينه ورقة العشق، باغا ربي اللي عالم بك، ربما الهضرة انقطعت وجرى بيناتكم خصام، راه كاين هنايا بينك وبينه هضره ومازال غادي نتلاقاو على 3 الوقات. هاد البيض كنشوفو بحال بودينه كيسمع اي حاجة كيتيقها، قالوا عليك كحلة راه كحلة، قالوا عليك بيضة فبيضه. هذا هو المشكل اللي ديما عليه تناقير وعليه الصداع. كنشوف هاد السيد بودينه كما نقولوا، الريح اللي جاي يديه. كنشوف هنايا كيسمع الناس، كيسمع الاراء، واخا يكون بنادم كاذب عليه وغلط وقال على شي حاجة خايبة كيتيقها. مشكلة مع هاد السيد البيض. ولكن راه كاين هنا بينك وبينه لقاء على ثلاثة الوقات. طايحين بين يديه فلوس غليظة كثيره، فرحان وزهران على خدمه. ربما اللي كنشوفو واقف على خدمة ولا عنده مشكل غيتحل ليه هذا المشكل السيد الابيض، وغيرجع فرحان وزهران معاك، وغتكون بينك وبينه حاجة جديده. البيضة راه كيمقنتشو مغيرة على السيد السمر اللي محصله عليه شي حاجه، شي خيانة ولا سمعه شي هضره ولا شي خبار عليه، راه كيمقنتشو عطية بالظهر. السيد السمر عنده بنيه الحرام وداير هنايا ورقة ديال الحرام، مشطون مغير مقلق، خاسر فلوس، داك كيخسر فلوس بزاف ويدو متقوبه، كيدير الحرام، عنده بليه ولا شي حاجة، وهاد الحرام بحال نادم ومشموت عليه، وانتي ما قاداش تسامحي ولا ما قاداش تنسي هاد الموقف اللي جرى مع هاد السيد السمر. السمر راه مقفي وعطية انتي بالظهر وهو مقفي عليك، وفي نفس الوقت غادي يكون بيناتكم واحد الاتصال، ولكن داك الاتصال بارد، باقا ما صافياش القلوب وباقا ما مهدناش النفوس، ولكن راه كاين بينك وبينه هضره، باقي غيكون بيناتكم نزاع ونقاش، ولكن هو ما غاديش يسمح فيك، وغادي يكون بينك وبينه ان شاء الله لقاء. واخا تناقير الهضرة شد ليا نقطع لك، شادين مع بعضياتكم الطريق، واخا هو شوية كيزيكزاكي والحرام، ولكن راه عنده دايرك نتيا في القائمة، واخا راه خازن عليك شي حاجة وغادي تزيدي تحصلي هاد الحاجة، وانا نقولها لك شنو هي هاد الحاجة اللي مخبعها عليك، غادي تعرفيها وغادي تزيدي تاني تنوضي الصداع، ويجرى بيناتكم bloc ويجرى بيناتكم غيار. ربما هاضر مع المراة الكبيرة على السمرة، رافض هو هاد السيدة، ولكن المراة الكبيرة هضره له على السمرة، داخل باب العتبة بيناتهم هضره وشوار، يعني هو تيدير شي حاجة بلا ما يفكر، حتى كيدير الزبله عاد كيفكر فيها. الناس كتفكر عاد دير الحاجة وهو ما كيفكرش. ماشي مع المراة الكبيرة وهاضرين على السيدة السمراء وبيناتهم صداع وغيار، هذا هو المشكل. الحنطيه غادي تفرحي، غادي تزاري ان شاء الله. عندك اتصال على 3 الوقات، عندك اللقاء على 5 الوقات. تنشوف كتشوفي الفرح والزهر الميمون ان شاء الله غادي يكون عندك تيسير في الفلوس. عندك هنايا واخا الامور واقفة، الفلوس قليله وربي اللي عالم بك، راكي حنينه وما دايدك الحنة وكتسناي اللي على قلبك على لسانك، عندك نيشان واللي هدر معاك كتشدي الطريق، ولكن الزهر عندك قليل كطيحي فيه ولاد الحرام وبنات الحرام. راكي محسوده ومغيره على واحد السيدة جاية البيوضيه، وبعض المرات كيعطي وجهها بحال السفراني او الصفريطه، راه عندها هنايا واحد الورقة ديال السم والبغض من جهتك. انتي صرفتي فيها على الخير وهي كتعاود شي حاجة خايبة عليك، وماشي انتي ربما دايراها خايبة، كتعاود باللي راك كديري الحرام وباللي السيد كنتي معاه على سفر، مهم شلا ما كتقول عليك، راه بيناتكم غيار. واخا ترجع ردي بالك، راه عندها الطاقة ديال السحور، وهاد الانسانة خايبة كتشرك وكتحاول تخسر الصورة ديالك. ربما بجوج في خدمة، بجوج في عمل، بجوج على معرفة، ولا في شي نادي، ربما كديري الرياضة ولا شي حاجة، شي بلاصة تدخلي ليها، راك كاينه معاك هاد السيدة البيضاء، ردي بالك منها. وماشي نقول لك شي بياض اللي كيشقشق ولا اللي كيثير انتباه، البياض ديالك كيجي شوية سفراني، كتعطي الصفوريه ومرة كتعطي الزروقيه، كتلون وكتسيف بحال الحية. هادشي اللي نقول لك. مازال ان شاء الله حبيبتي نعاود لك شي فال من داكشي، خلي like ان شاء الله، وخلي الحنطيات، العدد الحنطيات، باش ان شاء الله تكونوا غالبين ان شاء الله لون البشرة اللي هتكون مواليه. الله يسهل عليكم اجمعين. وندوزو حبيبتي البنت البيضاء. البنت البيضاء، حالك واحوالك، تبشيرة الخير حبيبتي. هانتي البيضة، عقدي النية، هانتي ريحتك على الورد الريحان، الله يريح قلبك ويهنيك ان شاء الله. البيضة باب العتبة على مفرح. قلبك تخمامك باش ياتيك الله رجال الله، قلبك تخمامك باش ياتيك الله رجال الله، قلبك تخمامك، تفكير، الطاقة ديال العقل ديالك والجواد ديالك شنو طالبين منك، الجديد ديالهم ان شاء الله خير وتيسير لك. البيضة حبيبتي، يا البيضة يا البيضة، مهمومه هازه في قلبك تقله مهانياش، هازه مشاكل وهازه حمل ثقيل، قلبك ديما ضارك، ديما مخنوقه، كتجيك ديك الرعده وديك الخوف بالوقات، كتحسي براسك بحال طالعه معاك شي تقفقيفه. علاش حبيبتي هازه الهم الكبير والصغير في باب العتبة، كل يوم بحرو، ديها في صحتك وديها في حاجتك وديها في راسك. التفكير ديالك مشتت بالبلاد البعيدة وبين الطريق، بعض المرات تتقولي غنشد الطريق وما نعرف راسي فين غادي، مقاها غادية سارحه على هاد الغبينه وعلى هاد التفكير وعلى هاد الهم اللي ما بغاش يسالي. البيضة هاد الهم وهاد المشاكل راه كاملة، ربما نهاية الغم والهم، وان شاء الله راه عندك تبشيره الخير. هنايا كنشوف الجواد ديالك معكسين معاك هاد الايام، بنت الحال بنت الجواد هاد الايام مغبونه، باغا تبكي وربما تبكي وشاده في خاطرك وما عاجبك حال، واخا كتخرجي كتبان لك عاد الضبابه، البشر ما كيبانش لك، واحد السمرة عينيها مسيفين، السمرة ربما زرقاء كيف قلبك كيف وجهها، سمرة نيت وقلبها كحل، هاضره عليك ودايره معاك البال، وبلا شك هاد الانسانة كانت راشه لكم العتبة. نديرو تفريشتك وتسريحتك حبيبتي ان شاء الله خير. البيضة كاع داك الشيء، كاع ربي داك البيض اللي عطاه لك، الزهر عندك قليل وما تخافيش ان شاء الله، الزهر مع الله، ما تسنيش الخير من البشر، انتي كديريه في يد الله، كتعاوني الواحد ولكن كتجي وقت الحزه ما كيعقل عليك حد. ها انت كنشوف طعامك ذكر اللي كلاه كينكر، اللي صرفتي فيه الخير يردوا لك بومزوي. انتي ما عندكش السعد في الناس، وهاد الزهر وهاد الزهريه وهاد الجواد ديالك عاطين على البراني، كاع اللي مرافق معاك كيزيد لقدام، بحال كتعطيهم الطاقة ديال الفلوس والطاقة ديال التيسير، وانت كيرجع لك بالعارض. وها انت كنشوفك هنايا بنت الحال وبنت الجواد، ما تبقيش تحقي في بنادم بزاف في العينين، وردي البال بالاخص صحابات ولا الاقارب اللي كاع تكوني مقاده الحالة، بالاخص مني كتكوني لابسه الكحل ولا الالوان الغامقه. تنشوف هنايا الالوان الشاعله كتمرضي وكتيري انتباه، لكن انت في شي مناسبة البيضة لبستي الحمر والزرق خلاص كتجيب مرتك، ولا خرجتي الشارع وكنتي مقادش بالحالة ولابسه الكحل خلاص يا سلام، العين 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 العين. من الاحسن تكوني في شي مجمع، ما تكتريش تشوفه بعينك، لان انت عندك واحد الطاقة روحية، وديك التحنزيز ديال بنادم في العينين كيرجع لك انت بالاذى. حاولي تردي البال لهاد الشيء. ها انت البيضة مكبلينك ولاد الحرام، البيضة اللي مرات من طلاق، انت اكثر وحده تعرضتي للسحر، تعرضتي للسحر، تعرضتي للسحر، وهاد السحر باقي ربما كيقيسك، كيوصلوا العواشر ولا كيوصل واحد الوقت محدد بالمغرب بالعشاء، عاد كتحسي براسك شوية تنفستي ولا كيوصل الليل، واخا كتبكي ديك الساعة راه كتفرغي بحال التفريغ، كتخرجي من القلب ديالك. الا ما بكيتيش بحال كتحسي براسك قلبك غيتخنق ولا غيوقف. ها انت عندك هنايا الطاقة ديال السحر، وكانت سببك المراة الكبيرة اللي مع هاد السيد اللي بينك وبينه غيار وخصام، وهاد السيد راه باقي كيراقبك، باقي كيبغي يعرف عليك شنو تزاد، شنو درتي في حياتك. دير كل حبس كل كباس كما نقول لك السحور، هو براسو سحور، كيبغي يعرف شنو درتي. وبالاخص البيضة اللي عندها الشباب، اللي عندك الشباب راه كيبغي يحقق، ولا اللي عند الشباب ما عرف شحال وخا المصروف قليل ولا الغيار بيناتكم، راه كيبغي يسول الشباب عليك، كيبغي يدي الهضرة ويجيب الهضرة والخبار عليك، يعني كيبغي يعرف اشنو كاين. واخا هكاك راه قاتلاه الشمته، واخا هاد الطاقة ديال السحر وهادشي راه ما مسروطاش ليه، مازال كيراقبك وداير معاك البال. ها انت البيضة، حاولي ترجعي تفسخي راسك وتنجمي راسك. ها انت عندك هنايا طاقة، بالاخص هاد الايام راني قلت لك بنت الجواد وبنت الحال، بنت الجواد، البنت الزهريه، بنت الحال اللي كتعطيك الطابله، الاحلام ديالك اللي بين بنت الجواد. انت اللي عندك الاسحار باقا كتجدد. اما اللي ما عندهاش هادشي ما تخافيش، لان القراءة عامة وانا كنحاول نلخص لكل وحده فيكم شي حاجة باش كل وحده تبقى مرتاحة. ها انت البيضة، كنشوف عندك واحد السيد مراقبك، طيح بين يديك، عاجباه، داير معاك البال. السيد السمر واخا كان مقندش ومفرعن راه مازال راجع وتيشوفك، غير هو بحالا كيشوفك متكبره ولا ما عرفت شنو، ما قادش عليك. ربما عنده واحد الخوف. انت هاد ربي عاطيك واحد الميزة، وبنت الجواد وبنت الحال عطيك كانك تباني متكبره وحاسه براسك، وانت هاد النخوه عطيناها لك جوادك، واخا تكوني لابسه درباله كتباني تبارك الله ما شاء الله، وحاجتك عزيزه. اي حاجة لبستيها كيسولوك عليها الناس، والحاجة واخا تكون رخيصة تيقولك بشحال خديتيها، والحاجة اللي كتلبسيها كتعجب البشر فيك. هادشي هو اللي كيرجع لك بقلة الزهر مع عباد الله، واخا تتصرفي فيهم الخير. ها انت البيضات، السيد راه داير معاك البال وحاضيك ومراقبك. السيد السمر راه عاجباه وباغي يهضر معاك، وبلا شك غيتقدم لك مع السيدة السمراء. كنشوفو ميسور الحال واخا عنده شي صداع وشي مشاكل. سبحان الله سبحان الله، واخا كتعشقي في الحرام راه كيطيحوا عندك ناس كبار وناس ميسوري الحال. غير هاد الطاقة وهاد الشيء اللي عندك كيوقف لك الزهر. اما انتيا ما شاء الله راه عندك جبهة ميسرة على الفلوس، كما نقولوا مرزاقه، بنت الحال مرزاقه. كنشوف وتقولي لي يا اختي منين جاني الرزق، واخا الامور واقفة والفلوس قليله، يعني انت كما نقولوا فالخير على اي واحد دخلتي ليه حياته، يعني فالخير دليل ان اي وحده ترافقت معاك ولا هذيك كتتعلم، تتولي تلبس، تولي تخرج، كتبدل، كتحسي بها تبدلت، كتكون اللور بزاف كاع. فاش كترافق اي وحده ترافقت معاك تتزيد القدام، بحال كتفيق على ظهرك كما نقولوا. انا شرحتها لك. وكنشوف حبيبتي هنايا واحد السيد دير معاك البال، السيد البيض اللي يطيح على علام فرح وعلام الزهر، بينك وبينه سفر ولا بينك وبينه طريق، راه فرحان وزهران على شوفان معاك، وراه غيكون بينك وبينه اتصال على 3 لوقات، غيجبد معاك الموضوع الفرح على 3 لوقات، غادي يكون بينك وبينه طريق ان شاء الله، غندو خدمة ولا خروج، راه جاي باش يشوفك ولا غادي يتلاقى معاك، واخا بينك وبينه نقاش ولا هضره بزاف وما كتفاهميش بزاف هاد الايام قنطشه. وش نقول لك، بنت لاله ميرا وبنت لاله مليكة، راه هاد الايام الاخيرة تنشوف تقنديشه في هاد الشهر، كاين تقنديشه، كاين بكا، كاين غيار بينك وبين نفسك، كيتنملوا عليك رجليك وكتحسي براسك مخنوقه، درتي على اللي ما تلقي الراحة، درتي على الله يسر ما تلقي الراحة، ولكن ان شاء الله خير. ديري الحنينه، ضروري ما تخلطي الحنة مع مزهر وتخلطيها شوية المسك الاسود ولا المسك الابيض اللي عندك السائل عندك هذا، حطيه في حنينه وقولي بسم الله بسم الله بسم الله 3 المرات حتى 7 المرات، ديري في يدك الله يسرك ميميسه، وغادي ان شاء الله تحسي بالراحة. كاع هادشي اللي كتحسي هادشي راه غادي للجواده بنت الحال. هنايا كاين هنا السيد الحنطي باكي بالدموع ومغير، البيضة مقندشه مع السيد المعجون اللون، مخاصمة معاه ولا مغايرة معاه، الهضرة قلات ولا سمعتي شي هضره ضراتك في خاطرك، راه غادي يرجع عندك باكي بالدموع ومشموت وغيعتذر منك، والاعتذار تكون في حاجة جديدة، غير ما تراقبيش وما تطليش عليه وخلي باباه يتجرجر شوي. ها هو راجع لك باكي بالدموع، باكي بالدموع، وانتي كيفكر في فلوس وغيهضر مع المراة الكبيرة عليك، ما تخافيش، خليك هكا عزيزه، اصلا البيضة نفسك عزيزه عليك. وخاطرك يعني كيضرك على ابسط حاجه، ما بقيتيش كتقبلي وما بقيتيش كتحملي، لان اللي داز عليك ماشي ساهل. البيضة ما دايده الحنه. عندك هاد المراة اللي على ورق الدم، مرت عمك ولا مرت خالك، راه كدير تجديد طاقة على باب العتبه، بالاخص اللي ساكنة في دار الوراثه، هي اللي موقفه لك السعد والميمون. انت راه خاصك اكثر وحده تحضي راسك. الوصفة نحطها لكم المرة الجاية البنات، فكروني في التعاليق نحط لكم ديال تشويه الجمال اللي وعدتكم بها، ديال تشويه الجمال، ديال الحنة، وديال العارض على الزواج. هادو ثلاثة نحطهم لكم في فيديو واحد، وغندير لكم من وراها الخط ان شاء الله باذن الله. الله يسهل عليكم البنات اجمعين. اللي خصتها شي حاجة تواصل معايا في الخاص، وان شاء الله ما يكون على الخير.